السلام عليكم. في الفيديو ده هنعمل البلاير هيلث. ايه هي البلاير هيلث دي؟ انت لما بتلعب اي لعبة اللاعب بتاعك بيكون عنده هيلث، بتبدأ ب100 وكل ما بيتضرب الهيلث ديت بتنقص لحد ما توصل 0 والبلاير ده بيموت. فده اللي احنا هنعمله في الفيديو ده. هنعمل عندنا سكريبت وهنسميه بلاير هيلث، هنحطه على البلاير وهنفتحه في الفيجوال ستوديو. هنمسح الكود القديم كله وهنبتدي نعمل الكود الجديد. اول حاجه هنحتاجها variable integer اسمه health، هنعمله private من نوع integer وهنسميه health. ليه عملناه private؟ عشان احنا مش عايزين اي سكريبت تاني يقدر يعدل على الفاريبل ده او يزود عليه او ينقص عليه. تاني حاجه هنعمل variable، بس المره دي بقى مش اسمه variable، اسمه constant. الفاريبل اللي هو ايه؟ اللي هو الحاجه اللي انت بتقدر تغير عليها. يعني الهيلث مثلا من نوع integer ده variable اصلا باللغه العربيه يعني متغير، انما كونستانت يعني ثابت، حاجه ثابته ما بتتغيرش. فالفاريبل هو اللي بيتغير والكونستانت هو اللي ما بيتغيرش. يعني انت هنا الهيلث ده انت تقدر تعدل عليه وتزود عليه وتنقص عليه طول الوقت، وقت ما انت عايز تزود عليه وتنقص عليه واي حاجه. انما الكونستانت انت مش بتعرف تعمل معاه كده، انت الفاليو اللي انت بتديها له هي بتفضل معاه طول الوقت. لما تيجي تزود عليه او تنقص عليه هيديلك ايرور. فانت عشان تعمل الكونستانت ده هتعمل نفس اللي بتعمله مع الفاريبل، هتضيف بس قبل النوع بتاعه كلمه كونستانت. فاحنا هنعمل هنا private const هي دي، وبعدين بقى تقول له نوعه ايه. الكونستانت ده هنسميه ايه؟ هنسميه ماكس هيلث. بس كده. شوف هو هنا بيقول لك ايرور لان هو الكونستانت انت لازم تديله فاليو على طول بعدها. هنديله 100 عشان تبقى الماكسيمم هيلث تبقى 100. خد بالك الكونستانت دايما احنا بنسميه كل حروفه بالكابيتال وبنخلي بين الكلمتين اندرسكور. ديت حاجه طبعا مش هتاثر لو انت غيرت فيها او خليته كله سمول او خليته كله كابيتال، مش هتفرق اي حاجه، بس هي يستحسن انك تعملها كده لان ديت حاجه متعارف عليها يعني. بعد كده في الستارت بقى هنقول له private void start، هنقول له الهيلث بتساوي الماكسيمم هيلث، بحيث ان احنا كده نقول له ايه؟ اول ما تبدا خلي الهيلث بتساوي ماكسيمم هيلث اللي هي بايه؟ ب100. بعد كده هنعمل فانكشن تانية، هنخلي الفانكشن ديت public عشان هنستخدمها في سكريبتس تانية، هنسميها void وهنسميها ايه؟ decrease health. كده عملنا الفانكشن، بس احنا هنضطر هنا نكتب parameter وهنخليه من نوع integer وهنسميه ايه؟ amount of health. الاماونت اوف هيلث ديت هو الرقم اللي هننقصه من الهيلث بتاعتنا. فهنقول له هنا ايه؟ health minus equals amount of health. طيب health minus equal دي هي نفسها لو قلت له health بتساوي health ناقص amount of health، هي نفسها، ولكن ده convention كويس متعارف عليه بنستخدمه عشان ايه؟ نسهل على نفسنا. هنمسح دي. طيب once ان احنا نعمل decrease health المفروض نقول له ايه بقى؟ نقول له if health اصغر من او تساوي 0 هنحط له هنا كومنت ايه؟ player is dead. ده معناه ايه؟ ان الهيلث بتبدا ب100 في الستارت، وكل ما بيتضرب الهيلث ديت بتنقص لحد ما توصل 0. اول ما توصل 0 او اقل من 0 المفروض كده اللاعب يموت على طول. هنموته ازاي؟ هنكتب for now نقول له destroy game object عشان ايه؟ اللاعب كده يتدمر. وهنكتب له رساله في الكونسول هنقول له ايه؟ you are dead. في الدرس بتاع البولشنج اللي اتكلمنا عليه قبل كده هنعمل طبعا كل الحاجات اللي تخليه ايه؟ ان هو مثلا ينفجر، مثلا اللاعب ينفجر، يموت، نعمل له انيميشن كده موت، اي حاجه، كل دي هتبقى في البولشنج. بس احنا دلوقتي في المرحله ديت احنا مش بنعمل اي بولشنج وبنعمل حاجه البيزك تماما. طيب الفيديو ده مش هنجرب فيه حاجه لان هو ما فيهوش حاجه تتجرب، لان عشان البلاير ينقص هيلث لازم الانمي يضرب فيه، وحاليا احنا مش مخلين الانمي يضرب ومش مبرمجينه ان هو يضرب، بيتحرك بس. فاحنا في الدرس الجاي لما نبرمج الهجوم بتاع الانميز ونخليهم يضربوا في البلاير هنبدا ايه؟ نجرب في الفانكشنز ديت. انما حاليا احنا ما عندناش حاجه نجربها. وبكده نكون وصلنا لنهايه الفيديو ده، والسلام عليكم.